يلا زيدي يلا. السلام عليكم الخوت الخواتات العزاز الغاليين، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. وهنا خوتي العزاز حنا غادي مساكن بهاد البهايم ياكلو كما كتشوفوا اخوتي. كنهبطهم من البلاصة راه هي لتحت، وقلت معايا اخوتي العزاز بهاد الطبيعة شوية. شوفوا ما شاء الله الطبيعة فنه يا الخوت. زيدي كما كتشوفوا اخوتي الاجواء فاك الله يا سلام غزاله ما شاء الله. وخليكم معنا وما تمشيو فينا اخوتي العزاز الغالي. يلا زيدي نعطيهم مساكن يرعاو شوية، نمشي نربطوهم مساكن يرعاو. غادي نديكم واحد البلاصة فيها تبارك الله النوار ما شاء الله. وخليكم مع الفيديو الخوت. شوفوا تبارك الله اخوتي الاجواء يا سلام. لو زيدي زيدي تبارك الله، ولات الله فيها النوار، ولا تبارك الله الاجواء ما شاء الله غزاله يا الخوت. الزرع هذا بقى كيسبل، هانتوما كيدير اخوتي كيخرج السبول. يلا سيدي شوف تبارك الله النوار كيفاش داير، تبارك الله ما شاء الله على الاجواء يا سلام. ما شهيتكم اخوتي في هاد الخريجه هادي، شي جليسه هنايا تجي يا سلام. نتوما الخوت زيدي. ما كاينش الماء هنا، يلا هو زيدي كيدخلوا هذا. يلا وزيدي اش خرج. سدوا هاد الطريق كاملة، ملي غادي ندوزو؟ واش كاين شي طريق تهبط في هاد الهبطه هادي؟ يلا زيدي هانتوما خوتي. الله ديال ال like ديالكم الخوت العزاز الغاليين، وال partage فضلا منكم وليس امرا. الله يسهل. شوفوا تبارك الله ما شاء الله على الاجواء هنا. شوفوا اخوتي طبيعة فنه ما شاء الله. شوفوا الخوت اش دور. يلا هبطي لتحت زيدي. شوفوا اخوتي ما شاء الله، شوف الاجواء يا سلام. يلا زيدي خرج. شوفوا اخوتي تبارك الله على الطبيعة. سيري خرج، يلا سيري. سيري خرج، اربط. مسكر عليهم الجوع. سيري. بقيتي جالسة هنا؟ يلا وزيدي خرج، زيدي دور. يلا سيري. الله. الفوقة. اش لو زيد زيد. صافي ها هو، ها هو. يا سير. تبارك الله عندنا شوف الاجواء ولات غزاله هنا ما شاء الله على طبيعة. شي جليسه هنا نقول لكم الخوت. انتم راه دارين الفوق هانتم تبارك الله واحد الشميشه ما نقول لكمش. احنا الشيخ راه جاب معايا جبت له غير هادو طولناها وغادي ان شاء الله نمشيو بحالنا للدار. غير نربطوهم هنا ونخليوهم. مساكن فيهم الجوع كياكلوا. راه هي الاخرى فين هي؟ انا جاية. تبارك الله على وريضات. شوفوا يا خوتي الموف ما يسالم. شوفوا تبارك الله على اجواء يا سلام ما شاء الله. كما كتشوفوا اخوتي خرجت لكم هاد الطبيعة الزوينة. وما تبخلوش علينا بال like وال partage. الله يسهل عليكم القناة. الله يحفظكم اخوتي العزاز. ولاتكم هاد نبقى ندير معكم هاد الفيديوهات في الطبيعة بحال هكا اخوتي كما كتشوفوا ما شاء الله. نبقى ندير معكم اخوتي الفيديوهات في الطبيعة ان شاء الله. نخرج معكم الطبيعة كما كتشوفوا. راهم مساكن كياكلوا هانتوما العزاز. بغينا خليناهم مساكن كياكلوا وراجعين بحالنا للدار. نطلع بحالي كما كتشوفوا الخوت. هاد العقبة ما نقول لكمش عزاز. شوفوا مساكن راهم كياكلوا خليناهم هانتم. شوفوا على اجواء يا سلام ما شاء الله. ودابا انا طالعه بحالي للدار. بلا خوتي ما نطول عليكم الفيديو كتار من هكا. هنقول لكم بالسلامة عليكم ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي. مع السلامة.